عندي سؤال هنا عن الفايبرويد مهم، بيقول ايه؟ precautions to minimize bleeding during myomectomy do not include. يعني هو حاطط مجموعة حاجات هنا precaution ممكن تقلل معدلات البليدنج بعد عمليات ايه؟ شيل الفايبرويد. احنا عارفين الفايبرويد فاسكولار تيومر وممكن يحصل فيه بليدنج، ففي حاجات بتتعمل ولقوا ان ليها نتائج ممكن ايجابيه، انها تحسن تقلل شويه معدلات الايه؟ البليدنج بعد الفايبرويد. البري اوبراتيف ليتينايزنج هرمون ريليسنج هرمون انالوج اللي هو ده بيشرينك، وجدوا انه بيساعد انه يشرينك التيومرز ويقلل معدلات البليدنج. فدي يعني في كذا ستاديز اتعملت على هذا الموضوع، وشافوا ان هو استخدام ليتينايزنج هرمون ريليسنج هرمون انالوج قبل عمليات المايومكتومي وشيل الفايبرويد بيشرينك الفايبرويد ماس شويه ويقلل البليدنج. فالاجابه دي صح، فمش هو دي اللي عايزها، هو جايب الغلط. timing of the operation in the premenstrual phase. طالما احنا premenstrual خلاص الفايبرويد هيبقى زي ما هو يوم الاثنين الثلاث، مش هتفرق، لان هو مش متاثر بالتشينجز ايه اللي حاصله دي، فالتايمنج ده مش هيفرق كتير معاه، وبالتالي هي لا تؤثر كثيرا ايه اختيار الايام طالما انا في البريمنسترال ايه فيز. دي مش هيأثر على درجة البليدنج. لكن ان انا اعمل single rather than multiple incisions او midline rather than lateral incisions، طبعا نوع الانسيجن ممكن ايه بيأثر في معدلات الايه الاحتمالات البليدنج واحتمالاته. بري اوبراتيف انتي بايوتكس هو شوفوا مش دايركتلي هيبقى ريليتد لموضوع البليدنج، ولكن اندايركتلي من خلال انه يقلل معدلات الانفكشن اللي ممكن تنتهي ايه ببليدنج في المنطقه. فهو اوفرول الحاجه اللي ملهاش علاقه اللي هو التايمينج اوف ذا اوبريشن ان ذا بريمنسترال فيز، دي بعيده عن انها تكنترول ايه اللي ليها علاقه بالكنترول بتاع ايه عمليات او انها تمينيمايز البليدنج في اثناء عمليه المايومكتومي كمان. هنا بكررها البري اوبراتيف ليتينايزنج هرمون ريليسنج هرمون انالوج ده بيشرينك التيومر، دي حاجه جميله جدا ويقلل ايه يقينا معدلات الايه البليدنج عندهم. فهنا طبعا اليوتراين فايبرويد والمايومكتومي، وهنا شكله ايه في الباثولوجي بيبقى عامل كده اهوت، ومعروفه دي من اشهر الحاجات ايه في الميديسين اليوتراين ايه فايبرويدز والكومبليكيشنز ايه بتاعتها. هنا which of the following statements regarding pre-operative investigations is false. يعني هو حاطط مجموعة حاجات true وفي واحدة فيهم false. فهو بيقول chest x-ray is routinely requested in all patients over 60 years old. لا طبعا الإجابة دي إيه أكيد غلط، لأنها مش روتين في كل عيان إيه فوق سن الإيه ال60. طب نشوف الباقيين. ventricular ejection fraction of less than 35% indicates high risk of cardiac complication. sure. يوم ما الفنتريكولار ejection fraction هو خدوا بالكم عاوز الاجابه الفولس، فاحنا بنقول ايه الفولس دي كانت فولس، لكن دي ترو. الفنتريكولار ejection fraction of less than 35% ده 100% بيعلي الريسك بتاع cardiac complication، ده معناه يعني heart failure محترم يعني. A body mass index أقل من 15 is associated with significant hospital mortality. دي من ضمن الحاجات الانترستنج اللي وجدوا البودي ماس اندكس القليل قوي rather than الاوبيستي، اكتر من الاوبيستي بيزود معدلات الهوسبيتال مورتاليتي، وذكرناها قبل كده وجبنا لكم الايه الريفرنس في الفيديوهات السابقه. ففعلا دي اجابه سليمه، البودي ماس اندكس اقل من 15 is associated with significant hospital mortality. حتى الارتكل اللي حطيتها لكم في الفيديوهات السابقه كانت بتستغرب بتقول not obesity، يعني هم مستغربين انها المنطق كان يقول مع الاوبيستي اكتر، لا وجدوا ان البودي ماس اندكس القليل قوي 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 is more dangerous. ECG is usually required in patients above 65 years old. طبعا ده لازم واساس، اي واحد فوق سن ال 65 لازم اعمل له ECG pre-operatively. HIV testing requires patient consent يقين، وزي ما اتفقنا patient consent ده في اي حاجه هنا فده روتين، بالذات الاتش اي في هنا برغم ان هو ممكن ياثر على الاخرين
لكن لو اكتشف بقى لازم يتبلغ، يعني هي دي النقطة الايه المهمة في الموضوع. لكن ان انا اعمل له التست اصلا لازم هيز كونسنت. فالاجابة هنا الخطأ او الغلط، وهي الاجابة اللي هو طالبها. هو بيقول ايه الغلط، ايه الفولس في دول؟ الفولس اللي هي شيست اكس راي is routinely requested in all patients above 60 years old. دي اجابة خاطئة. واتفقنا ان هي ما هياش روتين في كل عيان ان انا اعمل له شيست اكس راي، لكن اي سي جي فوق 65 ده روتين. ده لكن بالنسبه للاكس راي ما هياش روتينيه، طالما هو مش بيشتكي من اي شيء وكذا والشيست اكزامينيشن سليم، ما هياش حاجه روتينيه، مش ضروره حتميه يعني. فهنا يعني هنا في تجميع السكريننج عامه حبيت اقوله لكم لاي واحد فوق سن 65. طالما جبنا سيره ان احنا بنعمل سكريننج ايه، ففوق سن 65 بنعمل دايما سكريننج سواء كلينيكال او بالانفستيجيشن للاورتيك انيوريزم. البلاد بريشر لازم نعمل له سكرين ونشوف الكوليسترول، الدايابيتس، والاي اكزامينيشن. دول 5 حاجات. ابدومينال اورتيك انيوريزم نطل عليها، البلاد بريشر بتاع الكوليسترول، دايابيتس، والاي اكزامينيشن. اي واحد فوق سن 65 لازم ناخد بالنا ده يتعمل له سكرين بالحاجات دي ضروري. وبالنسبه للومن بنحب نضيف البون دنسيتي عشان البوست مينوبوزال اوستيوبوروزس عندهم، فبيضاف فوق سن 65 لان انا اطل على اشوف في ابدومينال اورتيك انيوريزم واشوف الضغط والكوليسترول والسكر. ده روتين كتير بيعملوه بس بنأكد عليه ونبص على العين ان احنا نضيف البون دنسيتي بالنسبه للومن. ده كسكريننج عام يعني. هنا السؤال ده بيقول which one of the following is most likely to precipitate hemolysis in a patient with G6PD deficiency. هو عامل مجموعة antibiotics، وهنا لازم نعرف ان في يعني فاكتورز كتير ممكن ترسب هيموليسيس في عيانين G6PD deficiency. لو كانت البين اي اوكسيديتيف ايجنت بالذات، مثلا في حاجات مشهورة زي البيناتس مثلا عندهم دي فيسمى الفافيزم ساعتها مرض الفول. لكن في كتير جدا من الحالات من غير فول سوداني خالص بالدراجز. هي من المشهور انها كانت رسم. كان زمان البريماكين بتاع الملاريا والعيد، ولكن حاليا مش ما هياش حاجات من اللي هي ديلي يوز بتستخدم دلوقتي، ولكن حاطين هم مجموعه حاجات مهمه جدا بتستخدم شبه ديلي في الميديسن في المرضى اللي بنشوفها. فاشهر واحد في عيان الجي 6 بي دي ديفيشنسي في دول اللي انا اخد بالي جدا ان انا ما اديهوش لحسن يحصل له هيموليسيس هو سيبروفلوكساسين. السيبرو هو ده مشكله مع جي 6 بي دي. هو انتيبيوتيك رائع جدا، ولكن في حالات الجي 6 بي دي ديفيشنسي ما اقدرش اقول ان هو يعني مسموح بيه على الاطلاق. ده بالعكس ممكن يرسب هيموليسيس جامد عندهم. طب انا عندي بعد كده الحاله دي حالة هنا بقى جايب صورة هنا وبقول هنا ممنوع. يعني أنا الصورة عاملها اللي عنده جي 6 بي دي ديفيشنسي ممنوع ما تديش سيبروفلوكساسين عشان تفتكروها. هي بتوقف بإيديها كده وشايلة ده حالة جي 6 بي دي ما تديلوش سيبروفلوكساسين. فأنا بس بنعيدها مع بعض. people with G6PD deficiency can tolerate most antibiotics. مهم قوي ان انا عارف ان انا overall it's okay، يعني في كتير ما بيعملوش مشاكل، لان البعض بيبقى الناس خايفه ادي وما اديش but should be aware of few antibiotics يعني that can initiate significant hemolysis. يعني لازم اي physician يبقى aware بالانتيبيوتكس اللي تدخل في hemolysis في عيانين الجي 6 بي دي deficiency. Patients with G6PD deficiency must avoid quinolone antibiotics اللي هم زي مين اخونا السيبروفلوكساسين او السيبرو. هو ده بقول انتيبيوتيك رائع، ولكن مع حالات الجي 6 بي دي ديفيشنسي we must avoid it لانه كوينولون انتيبيوتيك. فلو هنرجع تاني للسؤال، البنسلين، باراسيتامول، اوكي، اريثرومايسين، لكن السيبروفلوكساسين ده ممنوع في حالات الجي 6 بي دي. اقدر ادي امور اخرى هنا على حسب النيد بتاع العيان.
فزي ما اتفقنا اهو، دي لازم ايه فاكت تتحط في البرين بتاعنا دايما في اي عيان جي 6 بي دي. كوريا movements are associated with lesions in، وحاطط لي بقى basal ganglia, anterior horn cell, peripheral nerves, neuromuscular junction muscle. طبعا يعني دي ما اعتقدش في حد ما يعرفهاش ان الكوريا دي extra pyramidal manifestation ليها علاقه واضحه وصريحه بالايه basal ganglia بتاع الاكسترا pyramidal system. دي مش قضيه anterior horn cell ولا pyramidal tract ولا نيرف ولا muscle ولا نيورو، دي قضيه يعني هنا مثلا في الموتور نيرون ديزيز تلاقيه يضرب الانتيريور هورن سيلز، ده بيور موتور كده. البريفرال نيرف، البريفرال نيورايتس كلها تضرب البريفرال نيرفز. ايا كان سببها، ممكن نقص فيتامين بي 12 وكل اسباب البولينيوروباثي، دايابيتس الى اخره. نيورو ماسكولار جانكشن، حته المايثينيا جريفز. المصل امراض المايوباثي. ولكن البيزل جانجل دي اكسترا بيراميدال سيستم، ده هو محور مشكله الايه الكوريا والكوريو اثيتوتيك موفمنتس اللي بتحصل ابنورمال ايه موفمنتس. دي الدانسينج موفمنتس اللي يسموها احيانا اللي بتحصل، دي سببها حاجه في الاكسترا بيراميدال او البيزل جانجليا. فادي شكل الايه الكوريا موفمنتس هنا، وادي الاناتومي بتاع المنطقه بتاعه الاكسترا بيراميدال سيستم والكوديت نيوكليوس والبيزل جانجليا هنا اهوت وتركيبها. فدي المنطقه اللي فيها مشكله مع الايه حالات الايه الكوريا زي الصوره دي. عندي هنا حاله لطيفه، 35-year-old woman referred by her GP with painful nodular swelling. خدوا بالكم الكلمه دي painful ونودولار of her breasts يعني الاثنين associated with her menstrual cycle. دي يعني من اول ما يقول لي حاجه مع المينسترال سايكل وبينفول ونودولار في البريستس، دي من البدايه كده ايه غالبا فايبرو ادينوزس. يعني she complains of cyclical pain and the feeling of multiple lumps in the breast. ده typical مع ايه الفايبرو ادينوز. some of which she feels are growing larger. What is the most likely diagnosis؟ زي ما اتفقنا المنظر ده والشكل ده painful nodular swelling في البريستس، ومع تمشي سايكليك مع المينسترال سايكل بتزيد وهي حاسه ببعض الكلاكيع اكتر من تانية كده، وتزيد وتقل مع السايكل. دي تيبيكال بتاع الايه البريست فايبرو ادينوزس. دي طبعا مش شكل بريست ابسس، ملوش دخل لا بالسايكل ولا غيره، ولا سيست دي هتكون ثابته وواحده كده اهوت، ولا فايبرو ادينوما هي واحده وثابته، لكن ده حاجه واضح ان هي ديفيوز بينفول نودولار سويلنج في البريست، وبيبقى شكله لما نيجي نشوفه في الباثولوجي مالتيبل ونودولار كده اهوت دول وبيبقوا بيتاثروا بالهرمونز، فتبص تلاقيها ايه سايكليك وبتزيد وتقل ريليتد للايه للبيريود والمنستريشن، وزي ما شايفين بعضهم بيكبر عن التانيين، فتبص تلاقي هي حاسه بعضها اكتر من التانيه. فالبينفول نودولار سويلنج في البريست اللي هو بيتشينج مع البيريود ده ده تيبيكالي حالات ايه الفايبرو ادينوزس اوف ذا بريست. والى اللقاء مع الموديول القادم باذن الله. شكرا جزيلا.